اوردر حواوشي للغاليين. شوفي كده لحمه بلدي، تلاتة كيلو لحمه. ده ايه بقى؟ بوش، دهن البوش ده بقى بيودي الحواوشي في حته تانيه. كيلو ونص بصل، لازم تصفيه كده قبل ما تحطيه عشان ما يتمليش عندنا ميه. الميه بقى خليها اعملي بيها كفته. فلفل حامي وبارد، عشان في اطفال هنعمل نص بس. بهارات حواوشي، كل كيلو عليه كيس. 1 2 3. فلفل اسود وحبهان. ودي بقى احلى طريقه هتعملي بيها عجينه حواوشي. اللهم بارك. تعالى اقول لكم حكايه اوردر النهارده، بس الاول انا بحب اسمخ كده العجينه كويس عشان تبقى متماسكه ومش مفروله في الرغيف. اعملي التكات اللي قلتلك عليها. كمان حطيت معلقه كبيره بيكنج باودر على 3 كيلو لحمه. شفتي بسمخ في الكبه عشان عايزه الحواوشي يبقى زي القرص كده في قلب الرغيف. عيش الحواوشي بتاعك ووصي عليه الفرن يديهولك ابيض لونه فاتح كده وكمان محمل شويه، وابتديت احشي بالمنظر ده. ما شاء الله تبارك الله، ايه البركه بتحل. كان مطلوب مني 24 رغيف، عملت 33. حبايبي انا فين وبتعملي ايه يا ام ريانه؟ النهارده بقى يوم مخصوص جدا، احب الايام لقلبي، يوم ما بنزل بيت ابويا كده وعمتي حبيبه قلبي ربنا يديها الصحه والعافيه يا رب تحب تجمعنا كل فتره كده، لان كل واحد مشغول بعياله وحياته. الله يحفظك يا عمتي يا رب ويبارك فيكي. على فكره عمتي دي ما حسستناش ابدا ان بابايا مات الله يرحمه، طول عمرها واقفه معانا وفي ظهرنا. الله يكرمها يا رب ويرزقها جنات النعيم. فعلا كانت بدل الاب بالنسبه لنا. امي حبيبه قلبي ربنا يديها الصحه، ما تحرمش من وجودها ابدا، وتفضل منوره حياتي كده وتزيدها بركه وسعاده. وطول عمرنا تعبينك يا اما معلش. بصوا بقى عملت ايه. رصيت الحواوشي كده واشتغلت بقى في الفرن الكهرباء والفرن الغاز. عايزه اقول لكم كان يوم خليه نحل. والدتي يديها الصحه عملت الطحينه وحضرت البصل والفلفل. اختي بقت ترص معايا وتشيل وتحط. ربنا يبارك فيهم ويحفظهم، ونفضل نعمل كده لعيلتنا اجمل الاكلات. بصوا ما شاء الله التسويه عامله ازاي. البت ام ريانه دي شيف حريف. حاجة كده شوية حواوشي ما حصلش. بصوا بقى دهن البوش ده بيزود الحواوشي بيدي طعم حلو قوي. ايوه اسمه بوش. بصوا بقى اختي حبيبتي قالت شويه بطاطس شيبسي وبطاطس صوابع. كل اللي كل البطاطس بتاعتها قالوا لها لا يا نسمه انت المفروض تفتحي قناه زي شيماء بالظبط. شيماء دي اللي هو انا. بصوا ما شاء الله كانت مقرمشه وعامله لها خلطه توابل كده جباره. وهنا بقى خلاص رحنا عند بنت عمتي وكلنا اتجمعنا، والعيال بقى اولاد ياهو ميسو والبت لما والبت لين وولاد عمتي كله الاطفال وشباب العيله قعد، وولاد عمتي بقى اللي داخله بصينيه كيكه واللي داخله بصينيه بسبوسه واللي داخله بقفص فاكهه. حبايب قلبي ما تحرمش منكم ابدا، تفضلوا منورين حياتنا ويجمعنا في خير. عمتي حبيبتي اهي، بحبك يا عمته، ربنا يبارك فيكي ويديكي العمر الطويل.